أقول لكم إيه؟ عاوزة أسأل سؤال يعني محرج شوية. هو إيه لازمة القلب اللي موجود في جسمنا ده؟ هيطلع لي واحد من شباب الجيل البايظ بتاع دلوقتي ويقول لي أبو الشرايين ده حبيبي، ده أنا من غيره مقدرش أعيش، ده هو مصدر الحب والمشاعر والعاطفة والإحساس وبلا بلا بلا بلا. طب اركن يا حبيبي انت دلوقتي وسيب الراجل يضخ دمه وهو ساكت، وتعالى لي بقى كده أعرفك جدك المصري القديم كان القلب بالنسبة له إيه، مش تقول لي حب وعاطفة. المصري القديم أطلق على القلب في اللغة المصرية القديمة اسم إيب، واعتبره مصدر الفكر والوعي والاتزان ومصدر الخير والشر. ده حتى في عملية التحنيط كان بيخرج كل الأعضاء والأحشاء من الجسد ما عدا القلب، كان بيسيبه زي ما هو متصل بشريانه. ايه ده؟ اشمعنى القلب؟ وايه لازمة انه يكون موجود في جسد ميت أصلا؟ علشان وجوده في الجسد كان ضروري جدا لاستمرارية الحياة بعد الموت. والمنظر اللي قدامنا ده بيوضح لنا دور القلب في محكمة الموتى قدام أوزير إله العالم الآخر. القاعة دي اسمها قاعة العدالة، وفي نص القاعة موجود ميزان بيحمل كفتين، كفة بيتحط فيها القلب وكفة بيتحط فيها ريشة الماعد. وماعد هي إلهة العدالة والحقيقة. لو كفة الريشة هي اللي هبطت يبقى القلب وزنه أخف من الريشة، وده معناه إن القلب ده صادق ومش محمل بالخطايا والذنوب. بس كده؟ لأ، مش بس كده. بعد ما تخلص مرحلة الميزان دي كان بيستدعى القلب تاني علشان يشهد على صاحبه بالخير أو الشر اللي عمله في حياته، وعشان كده عملوا جوه المقبرة تميمة في شكل قلب وكان بيتكتب عليها التعويذة 30 ب اللي موجودة في كتاب الموت. والتعويذة دي ليها أهمية كبيرة جدا، وهي إن القلب ما يشهدش ضد صاحبه في قاعة العدالة، وبكده يقدر